الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتنان الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أرسل حين شاء الكفر في البلدان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما لمع القمران والتعاقب الملوان أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه أواعد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم